هذه الفيوش وتلكم الآثار فيها الأحبة والهدى والدار. ومن فضل الله عز وجل علينا في هذه البلاد المباركة وجود مثل هذه المراكز العظيمة التي يتخرج منها العلماء والمشايخ. وهذا من فضل الله علينا أيضا في هذه المحافظة، محافظة لحج، وكذلك محافظة عدن وغيرها من المحافظات القريبة، وجود هذا المركز الشامخ مركز الفيوش الذي هو قلعة من قلاع العلم وصرح من صروح الإسلام، صرح عظيم من صروح الإسلام وقلعة من قلاع العلم. يعلم في ذلك المركز الكتاب والسنة، توافد الناس عليه زرافات ووحدانا. بلغ أعداد طلاب العلم كان في البداية لا يتجاوز 5,000، الآن بلغ عددهم إلى 20,000. وهذا من فضل الله علينا، حتى لم يجدوا مكانا لطلاب العلم، فإذا بالمكان يزدحم. ثم وزعوا على البلوكات، هناك في المركز عدة بلوكات ما يقارب 12 بلوك، ولا يزال الازدحام. وحولوا إلى مساجد أخرى ولا يزال الازدحام. وهذا يدل على الخير الموجود في هذه البلاد. ولهذا ينبغي أيضا أن نشجع أبناءنا الذين يذهبون ويتعلمون، ونحث الذين ليس لهم حب للعلم، نحثهم على العلم، لأن البلاد هذه بلاد طيبة مباركة، بلاد العلم. الإيمان يمان والحكمة يمانية، الحكمة هي العلم. هذه البلاد بلاد العلم وبلاد العلماء. ومن فضل الله علينا كما بينا وجود هذا المركز القريب منا الذي أسسه وبنى صرح هذا المركز الشامخ الشيخ عبد الرحمن العدني عليه رحمة الله رحمة واسعة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناته، وأن يجعل صدقة جارية له.